أعلنت إيران اليوم أنها استولت على طائرة أمريكية بدون طيار كانت تحلق في مجالها الجوي، وأكدت أن الطائرة وهي من طراز سكان إيجل كانت تجمع معلومات فوق مياه الخليج، وأنزلتها الوحدة البحرية التابعة لقوة الحرس الثوري بعد أن اخترقت المجال الجوي الإيراني. كانت الولايات المتحدة الأمريكية قد ذكرت الشهر الماضي أن طائرات حربية إيرانية أطلقت النيران على طائرة مراقبة أمريكية بلا طيار كانت تحلق في المجال الجوي الدولي، ولكن إيران أكدت حينها أن الطائرة دخلت مجالها الجوي.